يا سيدي، احنا توا لو كان تعرفنا بالحانوت تاعك. Société Espagne Chaud Froid. عاود. Société Espagne Chaud Froid. نبيعو tout ce qui est pièces de rechange, chaudière, machine à laver, frigidaire, climatiseur. مرحبا بكم. المكان؟ 37 avenue دار فضال سخنة. تليفون؟ 52 25 28 27. عاودها بالعربي. 52 25 28 27. معناها عندك اسعار تفاضليه، خاطر ماك تعرف التونسي راهو يبيعك بدينار، راهو عندك اسعار واللي معروف به عندك اسعار تفاضليه والله. اسعار ممتازه. عندكم اسعار ممتازه. ممتازه. Donc لو كان نعاودوا العنوان باختصار شديد. 37 شارع دار فضال سكر اريانا. خاطر هكاك التونسي يلزم يفهم بالعربي، بالسوري، بال anglais. هاك تبارك الله، مصلي وسلم على سيدنا محمد، معناها كل ما تحتاجه. تو احنا داخلين. واحدة بس عندك.